يا اخي عزام، والله العظيم هسه ميت من الجوع، ودي هسه اشتري اندومي. يا اخي، اندومي بيش سعره هنا بالعراق؟ ربع. بربع؟ والله ربع كلش هواي. انت تدري انه اكو اندومي سعودي يجي هنا بالعراق ما يبيع لك الحبة بربع، يبيع لك حبتين بربع. ومو بس هيك، اندومي يجيك مكسر وجاهز وطعم مضبوط. كلك بالقصة الطويلة هاي تجيب اندومي وتكسر وتكسر وتحط التوابل وتطلع التوابل ثقيلة والطعم ثقيل. جيب اندومي مكسر وجاهز ومضبوط. هسه اريدك تروح للاسواق، شو تجيب؟ تروح تقول له تجيب اندومي لول اثنين بربع، تمام؟ آه. يلا هاك هاي الربع، روح للاسواق جيب اندومي لول اثنين بربع، تمام؟ رحت جبت من الاسواق هذا؟ ايه. باع لك اياه باثنين بربع، مو؟ ايه. يلا نروح نجربه؟ ايه. يلا يلا، ها تريدنا نجربه؟ ايه، يلا. يلا يلا، حطه فيه، يلا افتح لي يدك الاثنين، يلا هيك تاكل هيك. والله طيب. مو يستاهل اثنين بربع؟ ايه. يعني هنا بالعراق منتجات السعودية تنباع اثنين بربع، ويصدق العراق كله خير، مو؟